سلام الزول في اللون، نتمنى راكم كامل ملاح. مرحبا بكم في قناة بينك ديفا دي زاد dans une première vidéo. Alors, راح تلقاو فيه mes paires de baskets, mais bien sûr avec quelques petits conseils et des petits renseignements. هالفيديو درتو عشوائيا puisque مازال ما على بالي واش راكو حابين نحط فيها القناة، مي ان شاء الله في غير ميزور راح ندير لكم دي فيديو على حساب الطلبات تاعكم. نتمنى برك بلي نكون على حسن ظنكم، وبلي ثانيك راح نلقى دعم من جهتكم هكا باش نطور القناة ونعطي لكم لو ميور دو موا ميم. بلا ما نكثر بزاف الهضره، ليتس جو. ديت لكم دو موان سبورتيف او بلوس سبورتيف على حسب واش عندي بيان سور في الدار. ديت بهاد لا بير دو باسكيت في لو غري، وكيما تعرفوا لو غري يمشي مع توت لي كولور كوم لو نوار ولا لو مارون. وفاش مليحه هاد لا بير دو باسكيت سي كو تمشي مع اي حاجه اللي تحبي تلبسيها، تمشي مع الكلاسيك لو موان كلاسيك puisque il n'est pas vraiment bien travaillé comme basket. كوم تعرفوا لي باسكيت بزاف خفاف، وهذه الستيل تاعها اونتر لا شوسور اي لا باسكيت. راح يولموا بزاف اون فام كي اكتيف واللي ماشي حابه سبيسيالمون اللوك تاعها يبان سبورتيف، بيسكو هاد لي باسكيت تقدروا تكاسيوهم افيك ان بونطالون كلاسيك ولا افيك ان جين ولا ميم افيك بارفوا دي جوب. مي بار كونطخ لو كلاسيك ماشي كاع كلاسيك، يا ان او كلاسيك ولا ان با كلاسيك، مي ماشي لي دو على فوا. وهاد لا بير دو باسكيت بزاف براتيك بيسكو عندهم اون بتيت فيرميتور سور لي كوتي، وماشي غير هاد الجور اللي كاين بزاف دوطخ جور كيما اللي حطيت لكم هنايا سور هاد لا فيديو. بلوس لا كولور اي ديسكريت، الموتيف ديسكري ستادير ما راحش يبانكم من البعيد. بلوس لا باسكيت راح تمشي مع كاع لي توني. عندكم باغ اكزومبل لي باسكيت نوار اللي يمشوا مع كلش اون جينيرال بيسكو الديزاين تاعها ما يبانش بزاف، وعندكم تانيك دي باسكيت تاع القماش اون جينيرال كيما لي كونفيرس راح يمشوا مع بزاف حوايج. وهاد لا باسكيت اللي راني لابساتها نسيت ما قلت لكمش من اندري. ودوكا راح نروحوا لجور واحد اخر دو باسكيت كي انديمودابل قاعدك تعرفوه كي اديداس. وهاد دايوغ لا باسكيت خرجت ديجا بزاف على مود، عاودت راحت لا مود تاعها، ودوكا عاودت ولات وبدات تنقص شويه، مي جون سي سور راح تعاود تولي تانيك باسكو كيما قلت لكم هاد لو جور دو باسكيت الي انتمبوريل، سيتادير ما كاش زعما مده معينه تقولي بلي راح خلاص يروح كومبليتمون وتروح لا مود تاعها. دونك الوحده اللي حابه يبان لوك تاعها شويه على مود ويبان شويه فاشن كيما يقولوا، مليح تكون في لا غاردروب تاعها هاد لا بير دو باسكيت. ابري انتي اللي لازم تعرفي كيفاش تاسورتي لا توني تاعك باش تباني توندونس، خاطرش ميم سي لي بيس اللي راك لابساتهم توندونس مي ولا ما اسورتيتيهمش كيما لازم ما راحش تباني توندونس. سيتادير ولا باغ اكزومبل لبستي اون باسكيت كيما هادي اديداس باغ اكزومبل وزدتي لها ان سورفيتمون وزدتي تانيك ان سويت من الفوق، يبان راح تباني جوست سبورتيف، ما راحش تباني افيك ان ستيل بيان ديفيني مودرن. ولا هنا دونك لو ستيل يلعب دور بزاف مهم في هاد الحاجه، سيتادير باش تباني توندونس. وهنايا راح نروحوا لجو واحد اخر دو باسكيت. هاد لي شوسور فريمون باسكيت بيسكو تقدري ديري بهم سبور نورمال عادي مقدومين لهاد الحاجه. وهاد لا بير دو باسكيت بوكو بلوس بور ايتي بيسكو عندها هاد السقابي بور لا ريسبيراسيون، وتحسي روحك بزاف اليز فيها. تقدري تلبسيهم مع ان فيزو ولا ان ليغينغ ولا افيك ان جين، مي هذا ما كان ما تقدريش باغ اكزومبل تكاسي لها من الفوق حاجه كلاسيك سيتادير اون فيست كلاسيك ولا تكاسيها من تحت افيك ان بونطالون كلاسيك. قلتلكم بلوس يكونوا بزاف فيها لي موتيف ولا فيها بزاف دي كولور بلوس ما راحش تصورتيها مع لو كلاسيك. دونك هاد لا باسكيت راح نخلوها جوست بور لو سبور ولا نلبسوها برك افيك ان جين.
واخيرا راح نروحوا لي دو ديرنيير باسكيت اللي راح نصورتيهم غير مع دي تونو سبورتيف، سيتادير يا افيك ان ليغينغ ولا افيك ان سورفيتمون. علاش؟ خاطرش كيما فهمتكم في الاول بلوس لا كولور راح تكون فلاشي، بلوس راح تمشي غير مع لو كوتي سبورتيف. دونك ولا حبيتو باغ اكزومبل ديروا لا كورس ولا حبيتو ديروا اي نوع من السبور، هاد لي باسكيت راح يولمكم بزاف. بصح كاين اللي صورتيهم مع دي جين كيما انايا بيسكو ما نديرش السبور، دونك نلبسهم هكا كي نحب نخرج فيت في هكا بور فيغ دي كورس ولا باش نجيب ولادي من البسيت. وهاد لا باسكيت في النايك كيما راكم تشوفوا بزاف خفيفه وبزاف براتيك. وهنايا نروحوا لباسكيت واحده اخرى كيما الاولى دو لو ميم اسبري كيما قلت لكم، توجور لا كولور كي فلاشي تكون توجور سبورتيف. دونك تمشي مع ليغينغ ولا مع سورفيتمون مي ماشي مع حاجه واحده اخرى. وهاد لا باسكيت اللي لبستها في الاديداس. دونك حبيت نقول لكم ولا حبيتو ديروا سبور هادو هما لي باسكيت اللي يولموكم، مي ولا حبيتو تبانوا برك يعني مودرن ديناميك كلش، يولموا لكم لي باسكيت الاولين. وخلوا دائما في عقلكم بلي بلوس تكاسيو لو جور دو توني، سيتادير ما تلبسوش كامل كلاسيك ولا كامل سبورتيف، بلوس راح تكون لا توني تاعكم بزاف مودرن، سيتادير كيما يقولوا تكونوا توندونس. فوالا هذه هي لا فيديو تاع اليوم. نتمنى بلي جاتكم خفيفه وظريفه. ما تنسوش دعموني في القناه بابوني لايك وبيان سور تخليو لي دي كومونتير هكا باش تشعروا فيا. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي بالبزاف في رواحكم، نحبكم والى الملتقى. باي.